اهلا وسهلا بك مره اخرى. وسهلا بيك اخبار دكتور. المدخلات معاك ايه؟ لا طبعا خايفين منها كالعاده يعني. بص، انا بس عايز تبقى المساله دي واضحه. انا يمكن قاصد ان انا اخوفك شويه، مم. لانه زي ما قلت لك المره اللي فاتت، لو اتظبطت مساله المدخلات في حاجات كتيره بتتظبط بعدها. فتحمل حكايه الشده اللي انا بحاول اوصل فيها مساله المدخلات والخوف منها، لانه زي ما انت يعني شايف لها دخل في التربيه، لها دخل في بناء الشخصيه، لها دخل زي ما هنشوف النهارده حتى في الامراض النفسيه. لانه حته المدخلات وتطنيش وتاديتها للجهل دي مش حاجه سهله ابدا. هو الخوف منها، يعني انا لاحظت ان هو مفيد، ان الواحد بدا يركز مع كل حاجه بتحصل حواليه، لكن في نفس الوقت حاسس انه في مؤثرات كتيره جدا حواليه ان هو يقدر يركز معاها، بقى الموضوع صعب انت قوي يعني. فكرتني في حاجه بتتقال لي دايما في الدورات والمحاضرات، اللي هي يا دكتور ربنا يسامحك، انت خليتنا نركز في حاجات عمرنا ما كنا بنركز فيها. خلتنا طيب. نفتح. اه الكلام ده سبحان الله من افضل ما سمعته. يعني يعملوا توصيف كده بالنسبه لي كان توصيف جامد جدا. احد الاخوه عندنا من طلبه المركز في مكاني كان بيقول دكتور انت اللي بتعمله اكن انا كنت بحلم ان انا صاحي. مم. انا بحلم ان انا صاحي، فلما انت جيت صحتني عرفت ان انا كنت بحلم. بقيت انا كاره حته ان انا اصحى من الحلم اللي انا كنت فاكر ان انا صاحي فيه اصلا. طيب، فحته انك انت توريني لا ده انت كنت ضاحك على نفسك، ده انت كنت نايم اصلا. فالصحو ده مؤلم شويه. طيب. انما صدقني هو في البدايه بيبقى مزعج، لكن بعد شويه هتعرف يعني تظبط نفسك، تركز في ايه ما تركزش في ايه، امتى هتبقى المساله عاديه عادي يعني جدا وتبقى مركز قوي بس من غير ما يشغل حيز كبير من دماغك. بس طبعا ده مهم، يعني في الاخر احنا عايزين ناس مصحصحه، مش عايزين ناس متخدره. طب احنا امبارح كنا اتكلمنا عن تطنيش المدخلات وعلاقته بالجهل، لكن كان معنى الجهل محتاج ان هو يتوضح اكتر من طيب، كده. احنا قلنا انه الجهل قسمناه نوعين، جهل عام وجهل خاص. يعني ايه جهل عام وجهل خاص؟ جهل عام اقصد فيه انه في حاله جهل يتفق فيها كل الناس، اللي هي الجهل بمن انا ولما انا. من انا ولما انا مين؟ وانا موجود ليه؟ وانا عايز ايه؟ الكلام ده لو اتظبط يبقى هتتظبط معاه حاجات كتيره. ياما ناس بتعدي عليهم مشاكل كتيره عشان هم عارفين من انا ولما انا. تلاقي النوازل النفسيه والابتلاءات والمشاكل بتعدي عليهم ببساطه. انما لما شخص ما يعرفش هو مين، يعني ايه هو مين يعني ما يعرفش من هو كنفس، ده هنتكلم عليه لما نخش في المخلوقيه. آه. طيب، لكن باختصار كده لما انا ما اعرفش من انا كنفس وعايز ايه وايه اللي مطلوب مني وايه اللي ممكن يخليني سعيد، ساعتها لو انا كان نفسي ابص لو انا كان نفسي اشوف موفي وما شفتوش اكتئب. لو انا كان نفسي جوزي يوديني في كروز في شهر العسل وما ودانيش في كروز في شهر العسل ابقى في مشكله. ليه؟ لان انا عندي كم من الفراغ النفسي اللي مخليني ممكن مستني نكشه كده علشان اتعب وارهق نفسيا فحته الجهل العام متعلق بمعرفتك ليه، انت مين، وظيفتك ايه، اهدافك ايه، بتقضي وقتك ازاي. ده الجهل العام. الجهل الخاص الجهل في حاجه معينه دون غيرها. يعني ايه؟ انا عندي مشكله ان انا دايما حاسس انه المكان اللي انا قاعد فيه محتاج تنظيف وفي جراثيم مش عارف ايه. انت محتاج معلومه بسيطه جدا انه الجراثيم لا بتموت ولا مش، وانت عندك جراثيم جواك وبره ومش عارف ايه والجلد عليه مش ايه ده. هو كده؟ ده انا كنت فاكر ان انا موضوع نقي بسيط ومش عارف خالص. ايه بالظبط. انا حاسس ان ربنا مش هيقبل صلاتي. جهل خاص. اقرا معلومه بسيطه عند اهل الفقه انك انت تحديدا صلي وهيقبل صلاتك ومش مشكله، وحتى لو كنت شاكك ان وضوءك مش كامل. وسواس مثلا. عارف فكرتني في حاجه، وكنت يعني كانت في اخت بتحضر عندنا درس اسبوعي، ف والاخت مش متحجبه وست كبيره وبتشتغل كواليتي مانجر في بنك، فمدير الجوده. مره مرتين ثلاثه جاتني خدتني على جنب كده بعد الدرس قالت لي يا دكتور انا عايز اشكرك على حاجه. قلت لها ايه؟ قالت لي اولا عايز اشكرك على انه اللي في الدرس عندك عمرهم ما واحده فيهم اتفرجت عليا بصت لي كده بصه من فوق لتحت انه انت مين انت عشان تحضري درس وانت مش متحجبه. قلت لها ده الطبيعي، دول لو ما عملوش كده يبقوا لا ينتموا الى هذا المكان. طيب، فدي كانت الحته. قالت لي الحته الثانيه بقى انك انت قلت كلمه كده عابره في الدرس انقذتني من الالحاد. قلت لها نعم. ازاي؟ ازاي؟ قالت لي انا بصلي
وببقى طالعه الصبح مثلا مصليه الفجر وطالعه لحظه مصليه الفجر دي محتاجه وقفه، واحده مش متحجبه مصليه الفجر، احنا نظن احيانا ان بعض الناس خلاص هم ظاهرهم يبقى يعني حاجه سيئه جدا. المهم ببقى مصليه الفجر ورايحه الشغل، وفي الشغل انت عارف بقى فورمال بقى والبدله والمش عارف ايه والكعب العالي بتقول لي فلما يجي وقت صلاه الظهر اخش عشان اتوضى، فببقى بقلع الشراب بقى واحط رجلي، فبتكسف لما حد يخش شكلي قدام يعني زمايلي اللي هم بالذات يعني زمايلها من البنات يعني شكلها وازاي هيبقى في ميه وشكل، فبقيت اجمع الصلوات كلها لما ارجع البيت. بقيت اشعر بالذنب، بقيت بعدين افكر هو ايه الدين الصعب ده اللي يخليك تشعر في الذنب وكذا ومش عارف ايه وما يراعيش بقى بتقول لي درجه وصلت لمرحله هو في ربنا اصلا ولا ما فيش؟ بسبب مساله بسيطه فقهيه. بتقول لي انت في يوم من الايام وانت بتتكلم قلت انك انت في الشتاء بتقول لبناتك انهم يتوضوا ويلبسوا الشراب علشان تاني يوم لما تصحيهم صلاه الفجر يمسحوا ما يبقوش متضايقين من الميه الساقعه وكده. قلت لها انا فاكر دي. قالت لي ساعتها رجعت البيت وعملت سيرش، هو انا ينفع اعمل كده؟ اكتشفت انه في معلومه بسيطه وهي المسح على الجوربين انا ما اعرفش احكامها ايه. واكتشفت انه معلومه بسيطه زي دي كانت هتوديني لدرجه الالحاد، وانا مش عارفه انه الدين ممكن يخليني ابقى من الصبح لتاني يوم وانا بمسح على الشرابات اللي انا لابساها. فبصيت كده قلت ياه الجهل ممكن يودي الانسان لفين بمعلومه صحيح. بسيطه جدا. صحيح. الكلام ده بقى هيدخلني في حته الامراض النفسيه. احنا امبارح قلنا انه الجهل ممكن يخليك ضعيف الشخصيه. ايوه. لا ده المساله ممكن تعدي الى امراض نفسيه. ازاي؟ احنا قلنا الجهل يرتبط بايه؟ بالخوف. ازاي؟ الانسان يخاف مما يجهل. يعني الامثله اللي انا بجيبها دايما هو احنا بنخاف من بكره ليه؟ نجهل ما فيه. احنا بنخاف من الامتحان ليه؟ ما نعرفش الاسئله. انا احيانا بهزر بقول لهم لو ابن حرام سرب الاسئله الخوف هيحصل فيه ايه؟ خلاص لا مش خلاص، لا هيخف بس مش هيروح. ليه؟ لانه لسه عندك مجهول انهم يكتشفوا المساله ويروحوا مغيرين الاسئله. غالبا الخوف هيروح امتى؟ لما تقدم الامتحان وتطلع النتائج وتروح السنه اللي بعدها وتتاكد تماما انه ما حدش هيراجع الملفات اللي فاتت، تبقى انت كده في الامان. طالما المساله لسه فيها شويه مجهول الخوف موجود. احنا ليه بنخاف مثلا من الغربه؟ مجهول. ليه بنخاف من تجارب جديده؟ مجهول. ودي واحده من اهم الحاجات اللي بتخلي الانسان يخاف من اي خطوه جديده، سواء كانت خطوبه مثلا او جواز مش عارف. ده طبيعي، ده كله خوف طبيعي. امتى يبقى الخوف ده مش طبيعي؟ عندما يوقفك عن العمل. يعني انا خايف من الامتحان، خوف طبيعي. اعمل ايه؟ اذاكر. خوف مش طبيعي، ايه ده هيحصل ايه مش عارف، اروح مقضي الليله كلها في مش عارف ايه وما ذاكرش. طيب مره 2 3 4. طيب الخوف ده هيؤدي لايه؟ هيؤدي لي المخاوف اللي هي تتحول الى مخاوف مرضيه. المخاوف المرضيه دي حلها ايه؟ انك تحل المساله من اصلها اللي هو الجهل. اعرف ان المساله سهله واللي عليك تعمله ومش عارف ايه وخد بالاسباب. طيب لو ما اتحلتش هتتحول المخاوف الى وسواس، افكار يعني متكرره مضطربه. ربنا مش هيقبل صلاتي، مش فاروح مصلي مره واثنين وثلاثه واعيد الوضوء مره واثنين وثلاثه واغسل ايديا 3 4 5 6. ليه؟ لانه في عندي فكره ملحه ان انا مش الامور عندي مش كويس. طب الكلام ده لو ما اتحلش هيؤدي بيه الى القلق، وعشان كده الموضوع شويه يتطور الى الاكتئاب. ابقى مش عايز اروح اي حته تفكرني بالقلق او تسبب لي توتر، فانعزل عن الناس، ابقى لوحدي، ما انخرطش معه في اي مكان لحد ما اوصل لمرحله ان انا مكتئب معتزل. طيب الدايره دي كلها دايره الجهل اللي هي جهل، خوف، وسواس، قلق، اكتئاب. عشان تتحل كلها احنا محتاجين نعمل ايه؟ نقطعها من جذرها اللي هو ايه؟ الجهل. طب هل الكلام ده يكفي؟ لا، الجهل محتاج انك انت تكسره بالعلم وبعدين عمل عشان ما يبقاش في عندك فراغ. لانه طالما في فراغ الوسواس هيخش لك من حته الفراغ دي. في مساله مهمه هنا، الناس يقول لك يا دكتور انت بتقول فراغ ازاي؟ طب ده انا شغال من الساعه 9 الصبح او 8 للساعه 5. جبت الفراغ منين؟ احنا عشان كده بنسميه الفراغ النفسي. يعني ايه؟ انت ممكن تبقى بتشتغل انما ده شغال بقى. المدير ما عداش عليا وسلم ليه؟ هم ليه في البريك كانوا بيشربوا مع بعض نسكافيه وما جابوليش مثلا؟
يبقى انت مش شغال، انت فاضي. هو الاصل انك مليان بما فيه الكفايه، انه ما ينفعش الفكره دي تعدي عليك وتشغلك. يعني مشغول العقل، يعني مش احنا معنى مشغول احنا البدن. بنسميه فراغ نفسي. وده انا بمثله عاده تمثيل بسيط. انت لو دخلت على السوبر ماركت وفيه كاشير، الكاشير بقى عمال بيحاسب الناس ويحط الحاجه في الكيس ومش عارف، وبيبص مثلا على فيديو كليب شغال قدامه ولا موفي ولا اي حاجه. انت في نظرك انه ده مشغول ولا فاضي؟ مشغول اكيد. مشغول. هو في الحقيقه فاضي جدا. ليه؟ هو في اول يوم 2 3 عشان دي كانت مهاره جديده كان مشغول بتعلمها، لكن بعد ما اعتاد عليها خلاص المساله دي بيعملها زي السواق زي السواق اللي في الاول كان بياخد يمكن ربع ساعه علشان يحط الحزام ويظبط المرايه اليمين والشمال، انما بعد كده اتعود على الكلام ده. الكاشير ده تعال اساله دلوقتي، انت شفت فلان اللي قال لك مش عارف؟ والله شفته بيعمل ازاي، شفت مش عارف ايه، انا بقى هوريك. طب مش انت المفروض انك مشغول؟ لا، هو مش مشغول، هو الحقيقه فاضي. والامثله على ده كتيره. انا مره جاتني حاله بكررها، جات لي حاله لواحد كان عايز يطلق، او مراته عايزه تطلق. ليه؟ كان عنده وسواس نظافه زياده عن اللزوم، وكان وصل لمرحله انه مراته لمجرد انه يخش ما يلاقيش الحاجه، مثلا الاطباق مثلا مغسوله ومش عارف ايه، والحاجه في والهدوم في تحصل مشكله لحد ما مد ايده عليها في يوم من الايام. فقلت لها بصي، ناخدها من قصرها، روحي بيت اهلك عشان اشوف هو لما يقعد لوحده اخباره ايه. اتصل بيا مجنون، انا مش عارف اقعد، مش عارف ايه. قلت له بص، المساله عندك مش عندها، انت عندك وسواس. انت بتعمل ايه في الحياه؟ قال لي عادي. قلت له عادي؟ قال لي انا بروح الشغل. قلت له خلاص، انت من اول ما قلت كده يبقى انت راجل فاضي، ما عندكش حاجه شغلاك، انت بتعمل حاجه بطريقه روتينيه فمفيش حاجه شغلاك. قال لي اعمل ايه؟ قلت له عندك اي حاجه ممكن تشتغل بيها عمل تطوعي؟ قال لي في جمعيه. قلت له اشتغل فيه. بعد فتره اتصل بيا قال لي يا دكتور في حاجه غريبه، انا في عندي حاجه اختلفت. قلت له ايه؟ قال لي انا برجع البيت بلاقي رامي الجاكيت كده ومش منشغل بيه، في اطباق يعني في الحوض انا مش غاسلهم، انا مش انا. قلت له قول لي في حاجه جديده حصلت؟ دور. قال لي صحيح انا بقيت اروح الجمعيه الخير. قلت له بيحصل معك ايه؟ قال لي ابدا بساعدهم، نروح بقى للناس اللي مش لاقيه ومش عارف ايه واللي محتاجين هدوم قلت له انت عارف ايه اللي بيحصل معاك؟ حاجه جواك بتقول لك بقى يا راجل يا اهبل يا سخيف، ناس مش لاقيه تاكل وانت مشكلتك في الاطباق اللي ما اتغسلتش، ناس مش لاقيه تلبس وانت مشكلتك في البدله اللي ما اتكوتش النهارده. ودايما بفتكر اللي طلعت منه اللي حاله الجهل اللي عنده راحت، بقى دلوقتي مصحصح. هو ايه السخف اللي انا فيه ده؟ ورجعت مراته والحياه مشيت. باختصار كده انا محتاج اولا واخيرا اعرف هو ايه الجهل اللي عندي، ويمكن دي هي الروشته اللي انا حاسبها معاك النهارده، انك تكتب يا ترى ايه المجهول اللي عندي اللي اشعر احيانا انه عامل لي مشكله. يعني في واحده بتخاف قوي على عيالها، دي عندها مجهول، عارف هو ايه؟ هو انا لو غابوا عني هيحصل لي ايه؟ مشكله. طب انا لو مت هيحصل فيهم ايه؟ جوزي ممكن يتجوز عليا بعدين؟ طيب طب انا لو سافرت هيحصل ايه؟ عارف كميه مجهولات لو انا كتبتها وحطيتها قدامي كده وعرفت اتعامل معاها في اللي احنا نتكلم عليه في المخلوقيه، انا ازعم انه سنقي انفسنا امراض نفسيه كتيره بمجرد انه احنا حلينا دائره الجهل بالعلم وبالعمل. يعني كده هتبقى الروشته بتاعت النهارده اللي احنا المفروض انك انت تحدد، يعني تجيب ورقه كده وتكتب ايه المجهول اللي انت عندك بخصوص نفسك، بخصوص الحاجات اللي بتخوفك، بخصوص الاولويات اللي عندك، بخصوص الحاجات اللي تشعر انك لو فقدتها مثلا ممكن تعمل لك قلق. جميل. الكلام ده لو اتظبط بالنسبه لك على الاقل بعد كده هنعرف نشخصه ونعرف نعالجه في الجلسات اللي جايه لما نتكلم عن المخلوقيه ان شاء الله. تمام ان شاء الله. نيجي بكره جاهز ان شاء الله. واهلا وسهلا بك. شكرا.